فاكرين فيلم سيدة القطار مع الفنانة الكبيرة ليلى مراد لما كانت طالعة الدادة بتاعتها وتقول لها يا دادة، وكانت هي تبص لها بنظرات كده وتقول لها معلش يا بنتي، وتبص لها كده وتمشي. وهو ده كان دورها، ان هي كانت ممكن تكون ما بتقولش كلمتين ثلاثة على بعض، وتبص كده بنظرات وتمشي، ويمكن ما تتكلمش خالص، كومبارس صامت، او كانت تطلع في زبونة. يعني كانت برضو طلعت زبونة عند عم عباس البقال اللي هو كان صاحب البيت مع الفنان الكبير عبد الحليم حافظ في يوم من عمري وعبد السلام النابلسي. كانت طالعه زبونه كده معديه. يعني هو دي اللي هي ايه الاقصى حاجه ادوارهم اللي بتطلع، ودي شخصيه من الشخصيات المهمشه اللي هنتكلم عنها. وهي مين؟ تعالوا نشوف. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، حبايبي وعيلتي وناسي، عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير وبصحه جيده وباسعد حال. اهم حاجه راحه البال والصحه والستر. حبايبي وعيلتي وناسي، اوعوا تنسوا تصلوا على الحبيب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. استغفر الله العظيم واتوب اليك. جددوا ايمانكم بشهاده ان لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله. اذكروا الله الا بذكر الله تطمئن القلوب. اللهم ارحم ابي وامي، وارحم اخي واختي، وارحم جميع امواتنا المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات. اللهم امين يا رب العالمين. لا تنسوا الدعاء لهم وقراءه سوره الفاتحه. اللهم اشفي كل مريض شفاء لا يغادر سقما ابدا. اللهم يا مغير الحال والاحوال غير حالنا الى احسن حال. متشكره على التعليقات الحلوه، متشكره على عيلتي اللي فضلت معايا، متشكره على حبايبي اللي جم ونوروني. اتمنى فضلا وليس امرا اللي ما جاش نورني في القناه يجي ينورني ولايك فضلا وليس امرا. النهارده الشخصيه هنتكلم عنها هي ممثله مصريه كوميديه، وهي من محافظه النوبه في اطراف مصر. الفنانه هي زينب محمد، وهي من مواليد 20 مارس 1913، واتوفت في 25/6/1979 عن عمر يناهز 66 سنة. وهي أول ما دخلت مجال التمثيل السينمائي سنة 1942 من خلال مشهد تمثيلي قصير في فيلم عايدة، إخراج أحمد بدرخان طبعا، من بطولة كوكب الشرق أم كلثوم. انحصرت أدوارها زي ما قلت لكم في دور المربية والدادة. وزي ما قلت لكم كان ليها كتير من الأعمال. هي لا مش كتير، هي ما تتعداش 16 فيلم بالظبط، يمكن الكتير منها مش فاكرها أصلا. وأنا حبيت إن أنا أطلع وأقول لكم عليها. ومن ضمن أفلامها اللي طلعت فيها 16 فيلم وهم فيلم يوم من عمري، وكانت حب للأبد، إسماعيل ياسين للبيع، الطريق المسدود، انت حبيبي، ابن الحارة، الحرمان، وسيدة القطار. وهي دي كانت من شخصياتنا المهمشة زينب محمد. وحبايبي وعيلتي ناس، يا رب الفيديو يكون عجبكم فضلا وليس امرا. لايك، واللي مجاش اشترك في القناة يجي يشترك. ومتشكرة جدا والف الف مليون شكر. حبايبي وعيلتي وناسي، اوعوا تنسوا تصلوا على الحبيب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.